السلام عليكم. كل عام وأنتم طيبون. أحبائي، الزمالك روح. مبروك مبروك. طبعا في ناس كتير فرحانة. أنا أعتقد إنه أكثر ناس فرحانة ترويح الزمالك من كأس مصر إدارة نادي الزمالك. والله الاتحاد المصري ولجنة الكرة وإدارة نادي الزمالك دول فرحانين ترويح نادي الزمالك. واللي كان لي سبب الأكبر اليوم كمان بعد الحكم طبعا، مش عشان ركلة الجزاء. ركلة الجزاء طلعت، واحد يقول لي ركلة الجزاء، اقول لك ركلة الجزاء ضاعت. لا، شوف القرارات التحكيمية. في انفراد للزمالك رفع الحكم تسلل، والقانون بيقول لك انه الهجمة تكمل بعد كده الفار يرجع لها. حاجات كتير حاجات كتير، مع انه ما كناش احسن حاجة يعني، عشان ما كان في عندنا اخطاء. كانت التشكيلة من البداية اللي نزل ناصر منسي وعدي الدباغ وعبد الله السعيد كده يعني. ما علينا. لكن بعد الحكم طبعا الركن الاساسي عندنا النجم الصاعد الواعد. آه، ده لو بعتوه للاهلي كان ما زعلناش. حسام عبد المجيد هو كان السبب الرئيسي، هو والهادي سليمان. وانا قلت بكايزر تشيفز، ماتش كايزر تشيفز، قلت الكلام ده. قلت انا كنت خايف من حسام والمهدي، اديها الاثنين فعلوها مع بعض اليوم. انا بنجمش ولا بفتح، بس هي دي كوره. المهدي سليمان مش حارس مهزوز على الله حكايته يعني. راجل انا ما اقدرش عليه حارس فاتح دي كده، ايديه كده، مفيش قفله لايديه، مفيش حد اي كوره كده كده فاتح. وغير كده وواقف تحت الثلاث خشبات ما بيتحركش من مسمر كده. وحسام عبد المجيد، انت مش هتبص، مش هتعتب منتخب تاني، تاكد تماما. هتروح فين يا محمد عبد المنعم؟ رجع الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. محمد عبد المنعم رجع ووقف على رجليه. مش يعني مش هتعتبها تاني، وافضل والله العظيم افضل. بعدين انت بتتخانق مع عبد الله السعيد عليه، بتتخانق مع النجم عبد الله السعيد عليه، مع الكابتن. ده بيلعب كوره قبل ما تتولد انت بتتخانق معاه على ايه بقى؟ وبتشكم ومحمد شحاته يحط ايده على بقك. كنت بتقول ايه؟ مش كفايه ضيعتنا خربت بيتنا؟ فمبروك لاداره نادي الزمالك يعني. ادي اللي انتوا عاوزينه. قلتوا ايه اللي بيجهز كسب الزمالك؟ ايه اللي بيكسب الزمالك؟ جمهوره. طير جمهوره، لعبوا من غير جمهور. الله يخرب بيتكم، الله يخرب بيتكم.